حقوقهم هامره. تبارك الله راه. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين، كي دايرين نتوما، كي داير وليداتكم، ومرحبا بكم في الفيديو جديد ونهار جديد المشاهدين ديالي. ايوا كما كتشوفوا معايا المشاهدين، ها حنا كنشمشوا. ها سميرة، حنا مساليين زدنا جلسنا في الشمس، غنزيدو نكملوا وعظامنا بغاو الشمس. الله يرحمنا يا ربي وينزل علينا الرحمة ديالو بشي روية ديال الشتاء محتاجينها. الحرارة تقول شهر 8، الله يلطف بينا يا ربي. هادشي اللي غنقول، الله يلطف بينا. ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد ونهار جديد مع سميرة وبنيتها ريحان. ها بنيتي المشاهدين، ها هي كتلعب حدايا انا. اش كديري يا ريحان؟ قطاطا مسكينه حريقة كتغوت. ريحان مالكي؟ فين شنو هي؟ ايوا ديك الحوايج راك كلبستيهم، ديك الكيت ما كلبستيها. ايوا عاد دوشنا لك يا صاحبتي. وقولي للمشاهدين السلام. خليه يطلع معاها، تطلع في الرملة. ها ريحان قولي للمشاهدين السلام عليكم. ايوا يا سميرة قولي للمشاهدين شنو علاش هذا الفيديو، واش علاش درنا هذا الفيديو، وعلاش نديروا هذا الفيديو. ايوا المشاهدين ان شاء الله يتبعونا كما كتشوفوا معايا المشاهدين، وكنبغيكم نتوما كاملين، نتوما وليداتكم اللي داخل المغرب اللي خارج المغرب، كنبغيكم بزاف وبزاف المشاهدين. كما كتشوفوا معايا بيبي اللي شاركت معاكم في الفيديو اللي قبل، ها هي هذه المشاهدين. بيتي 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 اجي بيتي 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 بيتي. ها هي تبارك الله ما شاء الله. دابا مخبعين في الربيع. بيتي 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 اجي اجي. ها هما فينا هما، وتبارك الله كاينين بزاف. وعاد تعاود لكم سميرة القصة ديالها. دابا المشاهدين غيسولونا حنا شفنا في الفيديو بيبي قناة دابا ولا كثار. حنا ان شاء الله نعاودو للمشاهدين شنو طرا لينا. كما كتشوفوا معايا المشاهدين بيبي ديال هي ديال كما قلت لكم، كيما نهار قصات لا شاركتها معكم انا المشاهدين ديالي، الله يسر عليكم، ونتمناو ان شاء الله الله يسخر لنا يسخر لكم المشاهدين. كيما وريت لكم بيبي ديال الجمعة، قلت لكم بيبي الجمعة راه قارقه حتى هي مسكينه قارقه، حتى هي سخر فيها الله فقسات المشاهدين. خرجت تبارك الله عندك البركة حتى هي النيت، ما عرفوش عندها 5 ايام ولا 6 ايام بيناتهم. لا لا فقسات الدجاجة ديال الجمعة دابا شي 5 ايام هكاك. المهم تكونوا فكاك 5 ايام ولا 4 ايام ما نعرف المشاهدين. حنا واخا هكاك ما كنجدوش الحساب الدجاج ولا كنجدو حساب العمر ديالو، حنا صافي كنفقسوا الدجاج كنتبعوه صافي، كتبعوه بالماكله، هادشي اللي كنتبعوه الماكلة وصافي. نهار يوصل كنهزوه كنديوه للسوق هذاك الشيء. اما باش تقولي كنحسدوا له الحساب فوقاش خلاق ولا فوقاش غيتبع ولا شحال دوز من نهار، لا حتى شي حتى الدجاجة اللي كنقلقوها ما كنجدولهاش النهار فوقاش خلقناها صافي. نهار كيوجد تبارك الله كيوجد الرزق صافي كنهزوه للسوق كنبيعوه صافي، ولا نخليوه في الدار ناكلوه. المهم كيما قلت لكم المشاهدين ديالي فقست مسكه هذيك البيضات. المهم دازت 4 ايام، هاد 5 ايام كتلقاها معكم مع الصباح، كتلقاها مع كترعز معها في الربيع. انا ديالتي ما كتلقاش، اول مرة تلقتها دابا يا المشاهدين ديالي، حيت جالسة حداها اول مرة دابا تلقتها. ودابا غندخلها النيت ما غنخليهاش انا دابا، انا العشية غنكون مشغولة غندخلها يا المشاهدين. انا ما كنثيقش بيبيه وما كنثيقش في الذكر الا يجي يعتف عليها ولا ما نعرف. هو الدنيا والزمان هادي ما تعرفي شنو كاين. كيما قلت لكم المشاهدين كتلقاها وصافي كتسمح فيها تما في الربيع. حنا عطينا مشغولين المشاهدين، نتوما راه عارفين المايه العربية كديري هادي كتسناك. ما عرف الله اعلم المشاهدين واش جا بيبي عفط عليها الله اعلم، ومرضات الله اعلم، كلات شي حاجة الله اعلم. البارح ربي مشينا عندها لقينا مسكينه كطيح بالجناح وكطيح برجلين، كتمشي هكا مسكينه كتحبو هكا. نط انا المشاهدين ديالي بقى ولادها كيغوتو مساكين، بقاو مشتين، بغات تحضن عليهم ما لقات مسكينه كي غادي تحضن عليهم صافي. زيت عندك بيبي انا دخلتها في الكرياج قلت لك زينة حنا غنداويك تولي لاباس. وهذيك الفراخ الصغار جاتهم البيبيه ديالتي، قلت يا الله ربي تقبلهم ليا، صدق الحمد لله قبلاتهم ليا رجداتهم صافي. داكشي اللي درنا يا المشاهدين نيت صافي. البيبيه درتها في الكرياج، هذوك الوليدات جبتهم، واليوم هبطت الواد المشاهدين كيما واخا ما شاركتش معكم سمحوا لي المشاهدين بزاف وبزاف، كاينه ظروف ومريم ما تعداش تصورني. انا اليوم هبطت داويت البصله من الربيع، الدراري ديالنا نقشوا. بصله. على البصله. المهم تا جيت ما عرفت قالت لي رقيه عندنا. انا اللي قلت لك بيبي ماتت. اي مريم ربي اللي قالت لي بيبي مات. بيبي قلت لها واش كتقولي؟ قالت لي والله مات بيبي مسكينه، والله الا بقات فيا المشاهدين. ولا بسيف غتبقى فيك سميرة. الله كيدير التويد الخير، دار الله عندي بيبيه في قصتي. ايوا كون ما كانش كون راه ماتت هذاك الفلسات ماتوا. وضعوا هذيك العتيد. دابا ديك البركة راه قبلتها بيبي ديالتي، ونتمناو ان شاء الله هاد البرد هذا غير يفوت، غير هاد البرد صافي غيمنعو. الا فات غير هاد الجريحه. ثلاثة البلاط غنديرهم تما كنستر عليها بالميكات، وخمس كي كتحضن عليهم، شي داخل شي ما داخلش، شي باقي خارج. ما حيت بزاف تبارك الله راه كنطلع عليها مسكينه. الفروخه ديال سميرة، الفليسه ديال سميرة. هذه خرجت الثانية، خرجت الثانية يعني مازال فروخه. مازال فروخه مسكينه. هذيك اللي ماتت دابا الجمعة واش الحايله ولا غير فروخه حتى هي؟ لا الحايله، الحايله اللي ماتت ودابا الفروخه مازال كتبيض. لا المحايله هي اللي عندها، محايله ديال الاصل ديال امي عندها. هذه عاد خديناه اللي شفنا المشاهدين شحال خديت وانا واحد ثلاثة البيبيات من الاثنين اللي خديناهم من المشروع. ودابا مين ماشي المشروع انت وجمعه درتوه، والخير فيما اختاره الله. سميرة تكون دابا تكون دازت عليها اربعة ولاده ولا تبيض، راه الله عليك اربعة ولا ثلاثة. الله يرزقنا ما عندنا ما نديرو، رزق ديال الله. ربي ولي يعاودنا يرزقنا، هادشي اللي كاين. وديك المسلمين كاملين. شوفي هذاك العتله هذاك اش غادي تحرطي تماك، تما كان خصنا تراكتور ماشي العتله. غتسبق سميرة. حتى العتله منك. الله يسخر لينا والله ييسر لينا وربي يدير شي تاويل الخير والله يرحمنا. مشات لبيتها غادا، شوف كيما شفتوا صافي. انا ما غنسرحاش نيت، انا غنطلقت هاد الدربه شوية الدورة. دابا ان شاء الله غندخل هي المشاهدين، ونتمناو ان شاء الله الله يسخر لينا يسخر. امين. وكنبغيكم نتوما وليداتكم المشاهدين دعموا ولدي ان شاء الله في التوك. سميرة قبل ما يهضر على التيك توك الطوس ديالنا، الطوس تبارك الله ما شاء الله. واخا غنصدم على الغبار، هاد الغبار راه ما غيضيعش، هذا راه كلشي حتى حاجة ما كيضيع، اما غشتوها هنايا في البلاد اما غيهبط للواد. شوفوا كيما شفتوا راه الكره اللي بغى الطوس راه كاين البيع دابا، اللي بغى الطوس مرحبا به كاين. مازالين ايوا راه هادي نتوا، ها هي اللي غادا حدا امها، هذيك راه نتوا. كاينين بعدا اللي بغى الطوس راه غيبان، الناس اللي محترفين وعندهم الحرفة هذا راه غيبان. ديال الخبز القطع ديالنا المشاهدين هو هذا، راه دابا راه مطلوق تبارك الله. هادو ديالك سميرة؟ لا ولكن فيها ديالي، هذا العتوقه ديالي ها هي في واحدة ديال البراهمه. هذيك اللي شوف تبارك الله كلهم جاو سمعوا الماكلة، هادو ديالي كلشي جا سمع. السلعة مخلطه، شي ديالي شي ديالك. فين غادي تدخلي؟ حلي لها. يلا هاج هاج هاج. يلا سيروا عليهم، سيروا عليهم يلا. سيري سيري سيري. ولكن سميرة باينين ديال الجمعة مع ديالك، يعني انت ديالك شوية راهم كبيرين. ديالي شوية واقفين على ديال الجمعة مازالين صغار، حيت راهم ما بيناتهم شي 5 ايام وقيله ديال الفرق ديال القراق. دابا صافي نشاركو، دابا ما بقى لا ديالي لا ديال الجمعة. ايوا هو العين الله سميرة. شيو العلف ها انتم مع بعضياتكم. هادو ما يخرجوا حتى يتعقدوا شوية. اجي اجي اجي. اهو مبغاوش يدخلوا. غير غاديين. سيروا سيروا راه حطيتكم الماكلة ديما راجلي. نجيبو شوية الماء مساكن. نجيبو شوية الماء. حنقولكم هامره بالماكله. تبارك الله راه واكلين سميرة. سبحان الله يا ربي. البارح سبحان الله كيبقاو ويط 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 وتفركتو، بحال كيقولوا كما كيقولوا الام هي كلشي، راه كتجمع الام. الله يخلي لكم ميماتكم ويخلي لكم وليداتكم، الله ييسر لكم في ميماتكم، تهلاو في ميماتكم بزاف. الام راها ما كاينش ما اكثر منها، ما كاينش ما احسن منها في الدنيا. راها كما كيقول لك تمضغك ما تصرفك، كتغوت عليك الدور فيك، ولكن ما كاينش ما حن من الام. الله يخلي لكم والديكم وشكرا لكم بزاف. شي هما بغاو يشربوها سميرة. بغاو يشربوها. اللي بغى يشرب دابا مرحبا، اللي بغى ياكل مرحبا. كيف كتشوف معايا المشاهدين ديالي، هذه سخيخينه، هذه انا سخنات. وداك الباش كنديرو مع العشية صافي تا كيخبر المغرب كنجي كندورو هذاك الباش كندورو نزد عليهم مسكينه كتحضم عليهم. درت لهم démarrage هنا. اش بعانينا سميرة. هذا بحراش طبطا غير البارح هي تكرفصات عاوتاني. هو ضروري يا سميرة تبارك الله، bébé وبيبيه كبيرة. سالا العلف ولا؟ لا مازال. ولا تا سميرة جمعه راه مازال عندها هي العلف. جمعه مازال عندها العلف، هذه غا ديالي هذا. دابا تكملوا العلف. البارح تما قد هكا قلت لي غا خليها عندك. دابا تكملوا العلف عاوتاني تشراو هي من النصيب ديالها وانت النصيب ديالك. وعين الله. يعني اصلا ما فوتيش في العدد من بيناتكم، يعني هو هذاك. اللهم لك الحمد وما شاء الله، اللهم بارك. الله يسخر، الله يسخر لاي واحد دار شي حاجة، الله يسر ليه. ونخليوهم دابا وتنتلاقاو سيف الدين ان شاء الله بحول الله. يا سيف الدين هذيك سمعه بيبي. يلا واخ الا خرج اموش كيكاش، خرج اموش عيرات. واش بغيتو نتوما؟ اش بغيتو نتوما؟ هذا سبحان الله الا كانت دجاجه راه غباها، غب فروج غباه، كانت دجاجه غباه. ياك سميرة؟ هذه اللي كنمشي عليها الكاميرا. فروج ما نعرف. قالت لك القيال لا راه دجاجه، ولكن شوف سميرة راه كيكبر حتى هو هذا الطربوش ديالو، هذا الحليلقام ديالو حتى هما. ما عرفت اختي. شوف عطيتو قبيلة الماكلة تما كيرعاو مساكين، كيتسناو بلاصتهم فين كياكلوا مع الصباح. يا اختي انتم تبخلوش علينا ب les likes ديالكم والكومونتيرات، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم وحبابكم باش يوصلكم الجديد ديالنا، وديروا لنا واحد الاشتراك، واحد يعني ما تبخلوش علينا بهذاك الشيء اللي في اليوتيوب كامل، ما تبخلوش علينا به. شكرا لكم بزاف انكم مساندينا حتى هذا الوقت، وشكرا لكم بزاف، شكرا شكرا. ونخلي سميرة الكلمة. يلا المشاهدين ديالي، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وما تنساو من ال j'aime ديالكم وال commentaire ديالكم، وكنبغيكم بزاف وبزاف نتوما وليداتكم اللي داخل المغرب اللي خارج المغرب، وبسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي وما تنساو. يلا الله يعاون. الله يعاون.